ماما، شوكت نروح نشتري ملابس للعيد؟ اليوم ماما حبيبتي، ورا الفطور ان شاء الله. اجا العيد وجت الفرة مال السوق ودوخته. ماما، هذا اللي يجي ورا رمضان شنو اسمه؟ عيد. اللي يجي ورا رمضان شنو اسمه؟ عيد حبيبتي. ماما، اني دا اقول لك ورا رمضان شنو يجي؟ ولك مو دا اقول لك عيد عيد. ماما، مو دا اقول لك اني ورا رمضان شنو يجي؟ ولك خبلتيني انتي، مو دا اقول لك عيد، اسمه عيد. انتي خبلتيني، ما يفتهم اني شو يقول. ولج سونة، هو ورا رمضان يجي شيء اسمه عيد. سونا، هذا العيد اللي يطلنا بيه عيديات. ها لولو، اني هسه يلا عرف. الحمد لله والشكر، هم زين من افتهمتي. بابا ايهم، انت هم يعطيني عيدية؟ اهو لولا، خوش فتحتي لي باب مال عيديات. لا سونة، لازم بالعيد انت تعطيني عيدية. بابا، اني ما عندي فلوس ينطيك عيدية. لا تخافين سونة يا معودة، دا شاقة وياك. انا اعطيك عيدية انت ولولا ان شاء الله. واني عيني؟ انت اول وحدة عيني. ها، عبالي. بابا، انت تجي ويانا للسوق؟ لا حبيبتي، انا بس اوصلكم وارجع. لا بابا، عليك الله تعال ويانا. لا حبيبتي، مو انتوا تتأخرون بالسوق وراكم فرة كبيرة. يلا عيني، قوموا خلينا نروح، تأخرنا. اقول لك راح يجون امي وفاطمة ويانا، خلينا ننتظرهم. يلا لعد دق عليهم، شوفهم وين صاروا لين تأخرنا. هاي اهلي جوي، مبينين من الدقة، هاي دقة فاطمة. ادري متوازين تقعدون اثنيناتكم اللي قدام، ماكو مكان اللي ورا. غير مرتك هي جتي وقعدت بصفي. عمي، غير اني حبيت وقعدت بصفك. نوب العالم قامت تأشر لي، عبالهم كية عندي. غير مرتك عيني تغار من امي وقعدت بالصدر. فاطمة، لا تحكين على امي. هسه عفونا من هاي المواضيع. دينا، جبتي وياك فلوس؟ اي جبت. يعني انت تسأل مرتك وما تسأل امك؟ قل لي ماما محتاجة فلوس شي. لا يوم يا معودة، صدق كذب، غير انت الخير والبركة. لا عيني، انت هم شي مرتك، شوف امك واختك شو محتاجات. يا معودين، واحد يتورط يحكي حكاية، اكلتوني وشربتوني. يا معودين، انتو فهمتوني غلط، انا اذا اسأل لينا اذا عندها فلوس عم تعطيني فوق البنزين. بابا، هسه كلهم يغلسون، هسه ولا واحد يقول لك عندي. اعذرني ايهومي، والله لو عندي كان انطيتك. هاي يوم، انت الخير والبركة، شو ساكتة ماخذة وضع ال silent؟ يما اعذرني، كنت صافنة على الطريق. عمي، كل شي ما اريد من عندكم، بس دير بالكم على لولو خاف تضيع بالسوق. لا حبيبي، لا يظل بالك، انا ادير بالي عليها. بابا، ترى اني اندل. عافية عليك حبيبتي لولو، اذا هناك ضعتي وسألوك وين بيتكم شو تقولي لهم؟ اقول لهم بكوريا. ولك يا كوريا، غير احنا بالعراق. اي ماما، مو على مود يودوني على جون كوك. ما شاء الله، واذا سألوك منو ابوك؟ اقول لهم اني يتيمة، ما عندي اب. ماشي لولا، لا حتى عيدية ما راح نطيك. لا بابا، الشاقة وياك. ها عيني، كملتوا؟ اني كملت مسواقي. عمو، اني بس بقالي اشتري هدوم اللولة وهدوم الايهم، اريد اشتري له tracksuit. يلا لعد عيني، كنتي تسوين؟ صار لنا كومة، دنيا الليل، شوكت نرجع للبيت؟ مو عمه، غير ما دا القى شي حلو، كلها ملابس ما ادري شلونها، وشفت السوق شلون ازدحامات. عيني، انتو شغلتكم طويلة، راح نروح انا ولولا نلعب بهاي الالعاب البرة. وين؟ ما اريد اخذ قياس لولا على مود اشتري لها ملابس. ماما حبابة، الله عليك، بس شوية بين ما تشتري الملابس البابا والعب شوية واجي. وين رايحة فطومة؟ لا تضيعون يا معودات. لا ماما حبابة، خلينا نروح انا ولولا شوية ونجي. يلا بس مو تتأخرون، شوية وتعالوا. شكرا ماما. يلا لينا، ما كملتي؟ صارنا كومة بالسوق، تختاري عاد وفضيها. كملت عمة، بس بقى دا اشوف اللولو. عمة، شنو رأيك بهذا الفستان الأصفر؟ زين على لولو لو لا؟ خلي تجي واخذي قياسها اضبط. هلو ماما، أنا جيت. هلو حبيبتي. فاطمة، لعد وين لولا؟ ليش هي ما جتي ختلت يمكم؟ لا ما جتي، وش وينها؟ ولك شنو ختلت يمكم؟ مو كانت يمك؟ كنا نلعب ختيلان، دورت عليها وما لقيتها، قلت لها يمكم. وين؟ راحت وج هاي بنتي؟ وين وديتيها؟ بس اوقفي لينا، على كيفك، هسه ان شاء الله نلقاها. انا اريد لولا. يلا كافي عيني، عوف البچي، امشي خلينا نروح ندور عليها. يلا اني راح اروح من هاي الجهة وانت روحوا من هاي الجهة. يلا ماما، امشي وياي بسرعة. ها فاطمة، بشروا، ما لقيتوها؟ دورت بالألعاب وما لقيتها، بس هسه أمي راحت فوق تدور عليها. يما راحت بنيتي، شلون بيها يا ربي؟ هسه شو اسوي؟ خابر ايهم لو شلون؟ لا، ان شاء الله هسه راح نلقاها ان شاء الله يا ربي. يما حبيبتي لولا، وهاي وين لقيتيها عمه؟ لقيتها صاعدة فوق بالطابق الثاني خاتله. ماما، شبيكم؟ ليش هيجي قلقانين؟ احنا مو رحنا نلعب. لولا، انت وين رحتي ختلتي؟ ساعة كاملة انا ادور عليك وما لقيتك. بعد ممنوع تروحون لأي مكان، تبقون واقفين يمنا، موتونا قلق. حاضر ماما. يا عزة، نسيت جنطتي بالمحل جوا من ورا الخبصة. بعد روحي جيبيها عيني على مود نرجع. يا عزة، الجنطة ماكو، بس لا انباقت. دورتي عليها زين؟ اي، دورت بكل مكان ماكو، حتى سألت الكاشير ما لاقيها. يلا لينا، ما يخالف، راحت فدوى اللولة. وش غير بيها فلوسنا كلها، هسه ايهم شي يخلصني من عنداني. ماما لا تخافين، اني راح اقول لها انخبصت بيها وضيعتها. يلا عيني امشي، خلينا نروح للبيت، تأخرنا كلش. يا رب يجي العيد ويعطوني عيدية ويعطوني الراتب مال اني. ان شاء الله جدي يعطيني عيدية، وبابا ايهم يعطيني عيدية، وماما لينا هم تعطيني عيدية، كلهم كلهم ان شاء الله يعطوني عيدية. هلا سونا، احنا جينا، انت تسوين؟ لولو، انا جاي ادعي. سونا، غير اني ضعت وظلوا يدورون علي وماما قامت تبكي. يا خطية ماما لينا، هسه لقوش لو بعدك؟ سونا، شنو لقوش لو بعدك؟ غير هي اني قدامك. ها، الحمد لله على سلامتي. وش ترى اني ضايعة مو انتي. خلي يروح يشوف ماما لينا شلون صار. ايهم، اليوم ايش صار بينا بالسوق؟ متنا متنا من القلق والخوف والتعب. يا ستار يا ربي، ليش؟ شكو صار؟ غير لولا ضاعت وظلينا ندور عليها. طلعت هي وفاطمة تلعب ختيلان ورجعت ماكو، هي بس فاطمة. طلعت بعدين خاتلة بالطابق الثاني. بعدين جنطتي ضاعت وهم ظليت ادور عليها، سألت الكاشير قال لي ما شفتها. هاي صاير وياكم اليوم؟ زين مو اني وصيتكم، قلت لكم دير بالكم على اللولو، شلون تعوفوها بباحتها؟ غير راحت ويا فاطمة. يلا فدوة فدوة، امشي سلامة لولا يا معودة، بس الجنطة ما فيها فلوس؟ لا ما بيها يا معود، غير بيها راتبنا كله، فلوسنا وفلوس سونا، راتبها مال هالشهر، شلون راح نعطيه اياه؟ صدق تحكين انتي؟ اي حبيبي، غير هو هذا الصار، بعد شو نسوي؟ بس ايش راح نقول لسونا على مود راتبها؟ هلا ماما، الحمد لله على سلامة لولا. الله يسلمك حبيبتي سونا. ماما، أني هواي دعاء لكم إنه الله يرزقكم تعطوني عيديات. عاشت ايدك سونا، دعائك بالمكان. عاشت ايدك سونا، وش اليوم غير ضاعت جنطتي وبيها كل فلوسنا، ونريد نعتذر منك، هذا الشهر ما نقدر نعطيك راتب. صدق ماما، أني دعاء إلي لو دعاء علي؟ لا تخافين عيني سونا، الشهر الجاي انطيش راتبين وفوق اني كرامية، والعيدية مالتك موجودة. شكرا بابا.